السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم من جديد في قناه لطبيعة. اليوم ان شاء الله هذا الفيديو اللي غنشارك معكم مختلف على الفيديوهات اللي كنلوح لكم. هذا الفيديو ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد الخرجه مع العائله ديالي للطبيعه. في الحقيقه الواحد خاصو مره يكسر الروتين ديالو، وبيت نشارك معكم هذه الخريجه هذه ونخليكم تشوفوا الاجواء كي كدوز عندنا.